سمير باكيني شلونك؟ سمير باكيني دبل خازق اليوم، دبل خازق انت اكلتي. موتة رفعت، موتة سيبانو حمو، عرفتي؟ خلص انا انت ما ضل عندك شغلة، بدك تقعدي بالبيت صح؟ انت فقير فقرة ما عندك مصاري صح؟ طيب انا بعطيكي طريقة بتجيب مصاري، احذري شلون. بالنسبة للاندماج انا بدمجك مع رومي عبد الرحمن. بأوروبا بيسمحوا زلمة تجوز زلمة صح؟ نحن بتجوزك لرومي عبد الرحمن، هو بطلع عليكي، ليش؟ لأنه رومي عبد الرحمن بحب حقوق حيوان، عرفتي؟ فهو رح يطلع عليك كويس، دير بوله عليك كويس، وانت ديري بولك عليه كويس، وبتضلي بأوروبا ما بيجي لهون، ما بشوف وجهك. شلون؟ شو رأيك؟ وحياة حق محمد رسول، والله عظيم له، والله عظيم، والله عظيم، كل شيء أنا بقوله بصير. بكرة شوفي. ليش؟ لأنه هلق سمير ماتيني قاعد بده يصير شيخ، بده يدعي الله يستر عليه، عرفتي؟ فلازم إذا عم بدعي الله يستر عليه نجوزه، الزواج كمان ستر، عرفتي؟ ورومي عبد الرحمن بحب حقوق حيوان، بيدير بوله عليكي يا سمير، بتجوزك، تمام؟